بسم الله الرحمن الرحيم. معانا النهاردة أدابتور خاص بجهاز DVR خاص بنظام مراقبة بالكاميرات. العطل بتاعه إنه ما بيخرجش أي جهد، يعني يعتبر بلغة المهنة الشاحن أو الأدابتور ميت، مفيش أي جهد خروج. طبعا قبل ما بفتح الجهاز لازم أبص عليه نظرة شاملة من بره، نبص على بياناته. هنا عندي كاتب لي سويتشنج باور ادابتور، يعني معناها ان هو بيعمل بنظام سويتشنج مود باور سبلاي. خروجه بيخرج 12 فولت دي سي. الدخول بتاعه هنا انبوت من 100 ل 240 فولت، يعني اخره 240 فولت. الخروج بتاعه 12 فولت. نبدأ نبص عليه. هنبص في الداخل نظرة كده عامة شاملة، نشوف مثلا مكثف من المكثفات دي يكون مثلا منتفخ او ملف معطوب، وبرضه بتبقى انفي برضه شغالة برضه، بحيث لو في حاجة فيها حريق برضه ببقى واخد بالي. وعينيا برضه بتبص على العناصر. تمام. مكثف مثلا منتفخ، مقاومة محروقة مثلا فيها حريق. بص على المكثفات، اي حاجه باينه قدامي قبل ما بفتح الدايره كلها. ايوه، عندي هنا قطعه فيها حريق. لو لاحظنا القطعه دي، لو خدنا بالنا القطعه دي فيها حريق. ده فيرستور. طالما لقيت الفيرستور ده محترق وفي مشكله، معناه ان الجهد عالي، لان الفيروستور معروف قطعه بتحمي الجهاز او اي دايره ضد ارتفاع الجهد. يعني مثلا جهاز مطبق عليه بيشتغل على 240 فولت او 245 فولت، التيار عالي ل 260 او 270 فولت او 300 فولت في جزء من الثانيه، ده بنسميه سبايك. فبيعمل ايه الفيرستور؟ بيقفل طرفينه، بيتحول في الوقت ده لمقاومة، إنه هو عبارة عن مقاومة متغيرة. بيتحول في الوقت ده إلى سلك بيقفل طرفينه ببعض. بينتج عن الشورت اللي بيعمله في نفسه ده إن هو بيتدمر هو نفسه، أو بيدمر الفيوز، أو الاتنين بيتدمروا مع بعض. تمام كده أنا عرفت العطل وعرفت السبب. هبدأ أفك الدايرة. الفيروسور هنا اهو زي ما احنا شايفين. الحريق بند الباص صفارة وشيك عليه، اداني شورت. تمام. اشغل الكاوية بتاعتي، اشيله. زي ما احنا شايفين الفيروستور اهو تالف. هنقيسه بره الدايرة عشان نتأكد. بالفعل تالف، عامل معايا شورت، لان هو في الوضع العادي ما بيقيسش معايا. في الوضع العادي الفيروستور ما بيديش معايا اي قياس، لو قاس معايا يبقى تالف. هاجي على مكان الفيروستور اللي بيركب فيه بعد ما شيلته، اتأكد مفيش عندي شورت. اتأكد من الفيوز بتاعي، زي ما احنا شايفين فيوز مغلف. اقيس عليه، الفيوز معايا اوبن. بالفعل الفيروستور لما الجهد عالي عامل معايا شورت في الدايرة، فضرب معايا الفيوز. هنشيل الفيوز.
على الفيوز بتاعتي، الفيوز اوبن. نبدأ نشيك على بقية القطع. لازم ابص على البريدج ده، دايرة التوحيد، لان هي دي الدايرة اللي بعد الفيرستور على طول. نبدأ نشيك عليها نشوفها شورت ولا لا. تمام، مفيش شورت. الدايود ده عندي لازم يقيس من اتجاه واحد بس، لو قاس من اتجاهين يبقى تالف. كده حاليا عندي مفيش اي مشاكل. اشيك على دخول التيار عندي، الطرفين دول ال والال، اللان والنيوترون. اشوف في شورت، لا مفيش شورت معايا. تمام. حاليا عندي الفيروتور لما حس بارتفاع الفولت عمل قفل على الطرفين، فبالتالي كل اللي بعد الفيروتور ده بنسبة 90% سليم. نجيب نفس الفيروستور ونجيب فيوز تاني ونجرب الدايرة. زي ما احنا شايفين قبل ما نركب، ده رمز الفيروستور، احفظه كويس جدا، ده الرمز الخاص بيه. هنشيك تاني على الفيروستور الجديد بعد ما ركبناه. اتأكد من الصفارة الأول شغالة، مش عندي شورت. شوف الفيوز بتاعنا بيظهر تمام. هنا أي شورت مفيش. نظرة شاملة قبل ما نجرب. هنجرب على السيريا برضو، مش هنجرب على الكهرباء العادية، هنجرب على السيريا عشان لو في شورت عندي هيبان. اجهز جهازي على الدي سي علشان اشوف الخارج. حاليا اللمبة نورت، معناها ان خلاص الخارج تمام. هاجي هنا على الطرفين بتوعي اللي هم دول من تحت، هشوف لازم يكون عندي 12 فولت. اجيب جهازي للامان على ال 200 فولت واشيك على الطرفين، طلع لي 12 فولت. تمام، وبكده نكون حلينا المشكلة. نبدأ نشيل الفيشة. تمام، هنلاحظ ان اللمبة لسه منورة، لمبة الستاند باي او اللمبة الخضراء دي لسه منورة، لان المكثفات بتبقى مختزنة شحنات. هتجيلي هنا بقى على اكبر مكثف هنا قبل ما تقفل الشاحن، وتفرغ لي الشحنة بتاعته عشان تقدر تقفل شحنك مظبوط وما تتكهربش. تيجي على الطرفين بتوعه، الطرف ده والطرف ده، يا اما تلمس عليهم اي لمبة بسلكين عندك، تلمسهم تمتص الشحن، يا اما تيجي عن طريق اي كوية لحام وتيجي على الطرفين تلمسهم ببعض عشان ملف الكاوية يمتص الشحن، بس من غير ما تلمس اي حاجة ببعضها. كده انت امتصيت الشحن. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل زر الجرس.